عبالي ما راح تجي. انت مو قلتي ضروري؟ بس انا بالله شلون اشوف؟ عبالي خالي ما راح يخليك تشوفيني بعد. من مش وقت خالك يمنعني؟ ما اعرف، بس هو كلش مختلف علي هالايام. ما غيرت رأيك؟ طيارتي باكر. هيك بهاي البساطة؟ يعني شنو تريدين اسوي زمن؟ يعني كل شغلي ومستقبلي كله برا. عايش حالي حال اي شخص عايش بالخارج. ويوسف القديم، قلب يوسف القديم. يوسف القديم راح وانتهى. وليد يريد يخطبني. ديري بالك على نفسك.